خواتاتي، كيف دايرين؟ لبس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم ديما كتشاهدوا هذا الفيديو. نبداو ديما على الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كيف دايرين خواتاتي؟ كيف دايرين الخوت؟ كيف دايرين الميمات كلكم؟ نتمنى ان شاء الله ديما تكونوا بخير ولقاكم ديما الفيديو ديالي بصحة جيدة. ومرحبا بكم عندي فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد البنات. وبديتو معكم بالفطيره البنات، انا كنت كنصيف الفطور لبناتي وشاركتو معاكم وصافي. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ديروا لي اللايكات، كثروا اختكم اللايكات، الله يجازيكم بالخير، تعاونوا مع اختكم. راني كنعطي الطاقة ديالي البنات، واخا كنكون مريضه وكنوض وكنشقى وما كنبغيش هكا نغبر عليكم. انا نايضه وعرفتوا الواحد واخا كيكون مريض راه ضروري كتنوضي لوليداتك طيبي ليهم وتوجدي ليهم، ولكن البنات راه ضروري ان شاء الله كنقولوا ما نغبروش عليكم. واخا غبرت عليكم البارح، هذا الفيديو صورته لكم الحد، وعرفتوا الوليدات كيكونوا جالسين هكا نهار الحد وداكشي. ايوا شاركت معكم الفطير وسخنت معكم البسمة اللي شاركت معكم في الفيديو الاخر. المهم حيت شاط ليا وسخنت لهم، بغاوه ليا هكا مع الصباح، ما بغاوش ليا الخبز حيت هما كيعجبهم هكا البسمن يكون معمر. ايوا فطروا به، فطرنا والبنات وجمعنا الدار وعاونوني هكا بنياتي شوية، واخا حتى هما مساكنات مرادات وانا حتى انا مريضه. المهم الدار كاملة مريضه، بناتي كلهم مرادين وانا مريضه. ايوا المهم اش غادي نديروا البنات، ضروري من ما غاديش نعسو واخا ما فقناش هكا بكري، ما فقناش بكري البنات. ومع اليوم الحد قلت ما كاينش راجلي اصلا والدار مجموعة وكلشي مقاد وداكشي، ما فقناش هكا بكري. صافي صيفط الفطير وحطيته ليهم وفطرنا، وجيت لهنا كنوجد ان شاء الله الغديوه ديالي. ونتمنى ان شاء الله ما تبخلوش عليا البنات باللايكات، تعاونوا مع اختكم وطلعوا ليها القناة، هذا من الفضل ديالكم والله يجازيكم بالخير. هذا ما كان البنات. نتمنى ان شاء الله الغزالات ديالي تفرحوني بزاف باللايكات وطلعوا لي الفيديو حتى هو ان شاء الله. راه كاين الفيديو اللي كيطلع وكيكون ناقص فيه اللايكات، وكاين الفيديو اللي ما كيطلعش. ايوا كل فيديو زهروا البنات. ايوا نتمنى ان شاء الله تفاعلوا مع اي فيديو البنات كنلوح، ان شاء الله تفاعلوا معاه وتعاونوا مع اختكم، ما فيها حتى شي حاجة اللي تعاونتي مع اختك ودرتي ليها ال like. ايوا هذا ما كان البنات. هنايا غادي ندير معكم البنات تشهاو ليا هكا الصفة وبغاوها مدفونة البنات بالدجاج. ايوا صافي درت تما البنات اللحيمات. المهم واخا ما يكونش عندك الدجاج هكا كثير ماشي مشكل البنات، المهم واخا يكونوا جوج طروفه او ثلاث طروفه، المهم غير فرحي وليداتك، ماشي ضروري يكون عندنا دجاجه او نص دجاجه. هذا ما كان البنات. المهم قديت لهم الغديوه ديالهم وكلاوها والحمد لله عجباتهم. ايوا صافي هنا الدجاجة البنات راني درت البنات الدجاج ودرت واحد القبيصه ديال الملحة، ودرت البنات واحد الراس ديال عاشق ديال البزار، وعاشق هكا ديال سكينجبير، وعاشق هكا نص عاشق هكا ديال الخرقوم، ودرت البنات الزيت البلدية والزيت الرومية، وواحد العاشق ونص هكا ديال القرفه، ضروري القرفه كتكون في هذه المريقه هذه. وصافي وشحرت البنات مزيان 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 هذاك الدجاج مع البصله، وقطعت تما البنات واحد جوج بصلات اللي قطعت جوج بصلات ودرتهم حتى هما مع الدجاج، راني شفتوني منين رميتهم. صافي البنات وكنشحر دابا في الدجاج ديالي. المهم العطريه ساهله البنات، راه غير زايدة غير القرفه. المهم العطريه بحال اللي كنديروا في المرقه، غير هي القرفه اللي زايدة فيها البزار الخرقوم سكينجبير وشوية هكا القرفه حتى هي عاشق ونص ديال القرفه. صافي البنات وكتشحريها، ودرت واحد الطامة ديال التصفيره، ضامه ديال التصفيره ديك اللي كيقولوا ضامه التصفيره زعما الحرة، تصفيره الشعرة زعما. ايوا المهم صافي شحرت هنايا وبللت صافي وسديت البنات البلوله. البنات ما تبلوش بزاف لان الدجاج دغيا كيطيب، دير واحد الكاس ونص بحال هكاك، شي كاس ونص هكا صغير صافي، وسدي على الكوكوط ديالك. وهنا السفه البنات راني شاركتها معكم شحال من مرة، راني جبت البريمه ديالي ودرت فيها الماء وصافي، ودهنت السفه هنايا، دهنت السفه بالزيت. المهم نتوما على حسب المقدار اللي بغيتو، صافي. المهم نتوما اللي عندكم كيلو، المهم اللي عجبكم غادي نتوما على حسب العائلة. صافي البنات شفتوني دهنت هكا السفه ديالي. صافي هنايا الفوره الاولى راها فارت، الفوره الثانية غادي نسقيها بالماء مزيان مزيان. ها كتشوفوني الكاسرونه درت فيها الزيت لاننا ضروري الماء هكا، حيت كنصاوبها غير بالماء بارد، ما كنديرهاش بالماء سخون البنات، كنصاوبها غير بالماء بارد وكندير لها ثلاثة الفورات. صافي غير هاد الفوره، هاد الفوره الاولى كتكون بالزيت، والفوره هذه الثانية كتكون بالماء، وعاوتاني الفوره الثالثة اللي كندير حتى هي كنسقيها بالماء. صافي والفوره الاخيرة كنخليها تفور. صافي وكندير فيها هكا الزبدة والسكر ومهم راه تشوفوا الطريقة معايا. ايوا صافي هنا البنات كنسقيها مزيان. هاد الفوره الثانية كتبغي تسقى مزيان مزيان. واخا تشوفوا هكا باقا لكم الماء راه ماشي مشكل، راه ديك الساعة منين غادي تشوفوها هودات، صافي هودت، صافي غير ديروها واحد شوية هكاك واحد 5 دقائق هنايا. صافي وديروها في البرمة في الصفاء هذا في الكسكاسه البنات. واخا تشوفوا راه باقا فيها الماء ماشي مشكل، لان هي راه كتصفى، وملي غديريها غتفور الفوره الثانية راه عادي، ما تعجل لك ما والو، ما تخافيش منها. صافي البنات هنا غنخليها واحد شوية ترتاح، عاد غادي نرجع لها ونديرها ان شاء الله في الكسكاس. انا خليتها كترتاح البنات، وهنا غسلت المعينات اللي عندي ديال الفطور والمعلق هكا باش شقيت ضروري هكا. المهم خليتها كترتاح ويدينا ويدينا. صافي الدار مجموعة عندي البنات دغيا جمعتها، عاونوني هكا بنياتي وصافي. والدار صباحه مجموعة بصراحة، غير دوزوا لي غير bye bye هكا على الصالون وعلى المريح. صافي وجمعت انايا الفراش ديالهم طويتو، وجمعت بيت النعاس. ايوا صافي وبدلت الجانه وفطرتها، عاد جيت البنات الكوزينة كنوجد معكم الغديوه. ايوا سمحوا لي البنات راني شوية مريضه وشوية عيانه، راكم عارفين مع البرد وضربني البرد راكم عارفين قلت لكم راني مريضه انا وبنياتي. ولكن ضروري البنات من الشقا، وضروري نوضوا نوجدوا لهم الماكلة ديالهم، وكيكون في مساكن فيهم الجوع، ما غاديش حنا نعسو ونخليو وليداتنا بالجوع. انا هكا دايرة البنات، واخا نكون مريضه راني كنوض كنوجد لوليداتي ما ياكلوا، ما كنحمش انا نمرض ونعس بصراحة، نكذبش عليكم. كعلى نعس واحد شوية حتى ديك الوحدة ولا 12. ايوا صافي ونفيق لوليداتي، المهم نرتاح واحد شوية. وهكا في وسط الغدا ولا تغدينا ولا شي حاجة كنمشي صافي كنمشي نعس، ما عندي ما يدار، راه كنمشي نرتاح شوية ونوض عاوتاني ندير ليهم ال goûter. المهم هذه هي الحياة ديالنا البنات. الصباح راه كتنوضي تجمعي الدار دوري عليها، مرة كتصبح مجموعة مرة ما كتصبحش مجموعة وصافي. ايوا صافي هنايا المهم هذا الفيديو راه كنت غنلوحو لكم البارح، ولكن ما ساليتش هكا بكري وصافي، وليت خرجت هكا مشيت عند اختي. ايوا صافي قلت نخلي حتى نلوحو لكم اليوم ان شاء الله الاثنين ونلوحو لكم. المهم هذا روتين ديال نهاية الاسبوع، ضروري نهار الحد البنات كنديروا لهم الشهيوات داكشي اللي كيبغيو، كيكونوا جالسين ياكلوا داكشي على خاطرهم، ماشي بحال المدرسة تبغي ديري لهم هادشي ولكن غياكلوه هما زربانين. بحال دابا انا التريد، بحال كيعجبهم التريد، كيعجبهم الصفا، كتعجبهم بزاف بناتي، كيعجبهم بصراحة. بناتي ما كيستيوش ليا، كلشي كياكلوه، كلشي كياكلوه سبحان الله. ايوا صافي المهم هنا راك شفتوا واخا بقى الماء في الصفا البنات ما تخافوش منها. صافي راه درت ليها دابا الفوره الثانية غتفور ان شاء الله، والفوره الثالثة راه غنسقيها غنرشها هكا حتى هي رشيشه وصافي. وها هي المريقه البنات راه طابت. صافي غنخليها دابا تختار، لان شوفوا ما كثرش فيها الماء باش دغيا تشرب ليا. صافي خلي صافي بقى فيها غير واحد شوية ديال الماء. صافي درت الزبيب هنايا، وهنا غدير واحد 2 معالق هكا كبار ديال السنيده على حسب الذوق. المهم انا درت غير 2 معالق، كاين اللي كيدير حتى 3 حتى 4. المهم انا غير درت غير 2 معالق هكا كبارين، لان كنهز لكم غير معلقه صغيرة هذيك اللي عندي تما. صافي ودرت الزبيب وصافي، ورديت المريقه ديالي نقصت عليها العافية وخليتها هكا كتشرب. ودابا راني فرتت البنات هكا الدجاج ديالي. المهم واخا يكون الدجاج قليل البنات، المهم نفرحوا وليداتنا، غير انا وبنياتي راه كافيين الحمد لله هادشي، وكليناه الحمد لله وشاط علينا الخير. ايوا صافي صافي دابا غادي نسد عليها هكا، غير غادي نروم عليها هكا الغطايه ديال الكوكوط صافي، ونخليها تشرب. صافي البنات وهنا انا كسكسو هنايا السفه ديالي راها كطيب، والكوزينه هي البنات راها مجموعة. المهم راني جمعتها ومسحتها ونقيه تبارك الله. ايوا صافي غير ما وريتكمش هكا الدار، والله ما صورت لكمش الدار. المهم الدار مجموعة كلشي مجموع. ايوا هذا ما كان. ايوا شوفوا هذا الفورنو كتقبل ليا مشى قلت ان شاء الله تنخرج ونقلب على هذا الراس هذا، وريتو لكم هو اللي كندير فيه هكا البراد، هكا كنحط عليه البراد. صافي هذه الفوره الثالثة البنات. صافي غادي نسقيها عاود حتى هي مزيان. راه ما حيدت كاع داك الماء من القصعه البنات، خليته لان غادي نعاود نسقي هكا. السفه ديالي خليته تمايا ما حيدتوش. صافي هنا عاوتاني الماء راه درت فيه عاوتاني زويته، زويته ضروري. علاش الزيت البنات؟ كندير الزيت باش كتعاون كتخلي لك السفه ديالك حتى لا تعجنات لك ولا شي حاجة كتفتحها ليك. هذا هو السر البنات علاش انا كندير الزيت. هاد الطريقة انا كنت شديتها من عند ماما، من عند الوالده. المهم هي مناش تعلمنا، علماتنا شحال من حاجه، فهمتوا؟ كنت كنشوفها كدير الماء مع الزيت، ما كنتش كنعرف الماء مع الزيت علاش. حتى واحد المرة سولتها قالت لك حيت كتعاون في كتفتح ليك حتى لا تعجنات لك السفه ولا شي حاجة، كتعاونك هي، كتعاونك كتفتح ليك السفه ديالك. صافي داكشي علاش البنات كندير انا هكا الماء نقي كندير معاه شوية الزيت. هذه هي الطريقة ديالي البنات ونتمنى تعجبكم. ايوا هنا كنقول لكم صافي راه فارت هنايا الفوره، صافي راها فارت ليا. صافي دابا غندير ليها الزبدة وغندير ليها السنيده البنات. المهم الزبدة على حسب نتوما اللي بغيتو، راه كاين اللي كيبغي فيها الزبدة كثيرة، كاين اللي ما كيبغيش فيها الزبدة، كاين اللي ما كيبغيش فيها كاع الزبدة، كيدير فيها غير السكر صافي ولا شي فانيا ولا. المهم انا هذا هو السر ديالي اللي كندير، ضروري كندير هاد الدانون، الا ما عنديش راه كندير فانيا، لان هاد الدانون كيخلي فيها واحد البنه زوينة البنات. والله البنات اللي كيحيد من ديك الزفوريه اصلا ديال الزيت وديال الزبدة. وهنا ما درتش vanille حيت درت دانون ديال البنان، صافي ما درتش vanille، ما غاديش علاش غندير vanille الا ما عندكش دانون لانك تضيفي vanille. المهم هنا عندي دانون انا في الثلاجة درتو، نهار ما كيكونش عندي كندير غير فانيا وحده، وكندير هكا واحد جوج معالق هكا ديال الزبدة وصافي البنات. وكندير السكر على حسب الذوق. انا درت البنات غير السنيده، ما عنديش البنات السكر glacé، صافي اكتفيت غير بالسنيده. حتى هي راه كان ما كتبقاش هكا حرشه ما كتبانش هكا حرشه في الصفة. راه لما عنديش انا سكر glacé كندير غير السنيده، ماشي مشكل. المهم اللي كاين عندك في الدار قدي به. ولا عندك ال Moulinex البنات طحنيها واحد شوية في Moulinex، حيت انايا ال Moulinex عندي داك الراس ما غاديش يطحنوا ليا مزيان، داك الراس الصغير ما كيطحنش ليا مزيان. صافي واخا هكا كندير السنيده البنات راه ما كتبانش، والله البنات ما كتبان. صافي هنايا بديت كنوجد في الطبق ديالي. المهم هاد الصفة طابت، ما نقولش لكم البنات راه كتجي غزاله والله. حتى انا بعدا كنصرعها بصراحة، كنصاوبها زوينة البنات، كتجي رطبه وكتجي زوينة، وحتى داك الدانون كيعطيها واحد النسمه زوينة. ايوا صافي هنا كندير السفه البنات، راني كنفرشها في الطبيصيل وصافي. وغادي ندير المريقه في الوسط، عاد غادي ندير عليها السفه عاوتاني من الفوق. المهم هنا غندير المريقه وغادي نرش هكا بواحد كاوكاو، وداك كاوكاو اللي هروشت البنات معاكم. كاوكاو البنات راه كان عندي في الثلاجة، كان واحد النهار تبقى ليا كثير ودرتو هكا في الميكا، وقت ما هكا درت السفه ولا شي حاجة بغاو لي بناتي هكا كاوكاو راه كنديرو. صافي. ودرت معاه واحد صابلي، واحد هذاك صابلي ديال الوليدات الصغار البنات هيرنيس، راكم شفتوني قطعته درتو في ال hachoir وهروشته. صافي كندير البنات الدجاج ديالي وديك المريقه الدجاج. المهم راه تعقدت ليا المريقه، راه ما كتخليش فيها المريقه بزاف، راه كتعقديها حتى كتنشف لك شوية، كتخليها فيها واحد شوية المريقه ماشي بزاف. صافي البنات وكان راك شفتوني درتها هكا، فرشت الصفة وحطيت اللحيمات ورشيت هكا بكاوكاو البنات، راه كيجي غزال الا رشيتو هكا كاوكاو في الوسط، والله البنات كيجي غزال بحال درتي شي بسطيله بحال هكذاك. ايوا صافي المهم البنات اللي كان عندكم ديروه، ما كانش عندكم البنات كاوكاو ماشي مشكل، ديروا هيرنيس، ما عندكمش هيرنيس بلاش ماشي مشكل، ماشي ضروري ان يكون هيرنيس او لا يكون كاوكاو، ولا ماشي ضروري، حيت انا عندي كل ما عنديش راه ما غاديش نستغنى، ما غاديش غادي نستغنى عليه، ما عنديش ما غاديش نقضي به. المهم حيت انا عندي في الدار كنهز واحد شوية من ديك الميكا وكنجيب واحد الهيرنيس وكنهروشو معاها. صافي البنات صافي. وهذا هو الطبق ديالي، هو زوقته، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم السفه المدفونه ديالي اللي شاركت معكم، راه ما عمرني درتها في القناة. بصراحة كنت دايرة غير السفه عادية، يمكن ما عمرني درت السفه مدفونة في القناة. كنقول ما عمرني درتها، ما عرفتش مع الفيديوهات القدامين ما بقيتش عقلت واش درتها ولا ما درتهاش. مع كنت كندير البنات غير الوصفات، ما كنتش كندير هكا روتينات. ايوا صافي، المهم كنقول ما عمرني درتها والله ما نعرف. المهم هذه هي السفه المدفونه ديالي انا اللي كندير ديما قبل ما ندير القناة البنات. المهم هذه تعلمتها من الوالدة، كانت كديرها وتعلمتها منها. ايوا صافي، هذا ما كان. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الروتين ديالي ويعجبكم النهار ديالي، وما تبخلوش عليا الغزالات ديالي. شكرا لكم، شكرا للناس الجداد اللي دخلوا عندي، شكرا للميمات، شكرا للبنات القدامين، الناس الجداد اللي دخلوا عندي، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. وهذا ما كان البنات، ونتمنى ان شاء الله نجيكم ان شاء الله بالطاقة الايجابية. وغنقول لواحد المتتبعه راه قالت لي ديري ليا واحد الفيديو خاص ديال bouchère، ما عقلتش على الاسم ديال القناة ديالها حتى نتفكرها ان شاء الله بالفيديو اللي غادي نحطو، وان شاء الله غادي نذكر ال compte ديال القناة ديالها. كنقول لك اختي واخا ان شاء الله دابا نشارك معاك الطريقة ديال bouchère. انا راه كندير هذاك bouchère كنديرو بزاف، ولكن راني حاطه الطريقة ديالو في القناة ديالي وما فيها باس، دابا نحطو لاختي ونشاركو معاك. كنقول لك شكرا ليك وشكرا للناس الغزالات ديالي اللي كيدخلوا عندي وكيفرحوني. يلا بسلامه عليكم، فيديو جديد ونهار.